اليوم تصور هذا الفيديو هو لطيف جدا. يعني اكو اثنين شباب طبقوا بصفي بالسياره، احنا هسه هنا بالمنصور قريب مول بابلون. المهم، فاثنين شباب طبقوا بالسياره، فاشروا لي، نزلت الجامه، فرادوا يسلمون، فقبل لا يسلمون قالوا: هسه احنا محتارين، احنا نصيح لك مهندس، نصيح لك دكتور، نصيح لك كابتن، نصيح لك استاذ، احنا ايش نصيح لك؟ يعني يا لقب انت؟ قلت لهم: اخوان، هذا طبعا رحبت بيهم، فقلت لهم: يابا، هاي اخوان، هاي الالقاب لا تقدم ولا تاخر، احنا شو تصيح لي صيح لي، صيح لي عمار، هاي باسمي حاف. احنا هاي مجرد القاب يا اخوان، هاي الالقاب اخذناها من دراسه، من تعب، من وظيفه، من رياضه. المهم هاي كلها شكليه، يبقى حسن الخلق والتعامل مع الناس والتواضع مع جميع طبقات الشعب او الناس او البشر، هذا اهم شيء يسوى كل الالقاب. القاب تروح وحسن الخلق والتعامل هو الباقي.